شو أكثر برامج بحضرها؟ مسلسلات الدراما وخاصة اللبنانية. الفنانين وأخبارهم كثير بيسلوني. Fashion، entertainment، talk show. برامج سياسية. لا لا دخيلك بلا سياسة، وجعة راس. في برامج عن جد ما في مثلها، كثير بيضحكوني. ال sport قبل كل شيء، تنضلنا نشيك. كل شيء له علاقة بالواقع حتى لو في اكشن. لوين بدي اوصل؟ ال MTV لإلي. ال MTV لإلي. MTV لمين؟ اكيد لإلي. لإلي. ولإلي. إلي ولإلي. ولإلي. وكمان لإلي.